الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. ما زال الحديث عن الكلام عن فرقة المعتزلة. نذكر بأصول مذهبهم. من أصول مذهبهم 5. الأصل الأول التوحيد، وقلنا أن المراد بالتوحيد نفي الصفات عن الله سبحانه وتعالى. الأصل الثاني العدل، وقلنا أن المراد بالعدل عند المعتزلة أن الله تبارك وتعالى لا يخلق الشر ولا يريده، ولم يقدر المعاصي على العباد، ولكنهم هم الذين يخلقون أفعال أنفسهم. الأصل الثالث الوعد والوعيد، ومعناه عندهم أن الله تبارك وتعالى يجب عليه أن يعذب العصاة ولا يعفو عنهم ولا يقبل فيهم شفاعة ولا يخرجهم من النار. من أصول مذهبهم كذلك المنزلة بين المنزلتين، وقلنا معناها أن مرتكب الكبيرة هذا خرج عن دائرة الإيمان ولم يدخل في الكفر، ولكنه في منزلة بين الإيمان والكفر، لا هو مؤمن ولا هو كافر. الأصل الخامس الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر، المقصود به الدعوة إلى ما يعتقدونه، ووجوب الخروج على أئمة المسلمين الذين ليسوا على مذهب المعتزلة بالسيف. ذكرت واحدة من فضائح عمرو بن عبيد المعتزلي، عمرو بن عبيد ابن باب، وهو أنه سمع قول النبي صلى الله عليه وسلم: إن أحدكم يجمع خلقه في بطن أمه 40 يوما نطفة، الحديث، فقال: لو سمعت هذا من الأعمش لكذبته، ولو سمعته من زيد بن وهب ما أحببته، ولو سمعته من عبد الله بن مسعود ما قبلته، ولو سمعته من رسول الله صلى الله عليه وسلم لرددته، ولو سمعته من الله تعالى لقلت له: ليس على هذا أخذت ميثاقنا. ومن الفضائح التي رويت عن عمرو بن عبيد هذا أنه أتاه واصل ابن عطاء الغزال، اللي هو مؤسس المذهب، وكان واصل هذا خطيبا، فخطب واصل، قال له عمرو: تكلم، فتكلم فأبلغ ثم سكت، فقال عمرو: ترون لو أن ملكا من الملائكة أو نبيا من الأنبياء كان يزيد على هذا؟ فهذا كفر صريح بالله سبحانه وتعالى من هذا الرجل عمرو بن عبيد. كما قلت كان في غاية السفه. ذكر سمرة بن جندب عليه رحمة الله، ذكر حديثا عن النبي صلى الله عليه وسلم في السكتتين في التكبير. سمرة بن جندب عليه رحمة الله يروي عن النبي صلى الله عليه وسلم حديثا أن النبي صلى الله عليه وسلم كان له سكتتان يعني في الصلاة: سكتة بعد تكبيرة الإحرام وقبل القراءة، وسكتة حين يفرغ من القراءة. فقال عمرو بن عبيد وقد ذكر له ذلك، قال: ما نصنع بسمرة؟ قبح الله سمرة. يتكلم عن أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم بهذا الكلام الذي هو ضلال مبين وسفه وبذاءة يعني فاقت كل وصف. قلت أن المعتزلة انقسموا إلى 22 فرقة، منهم فرقتان أخرجهما العلماء من الفرق الإسلامية، يعني لا يقال عنهم أنهم فرق إسلامية، وهم من المعتزلة. لماذا؟ لأن عقائدهم ليست عقائد إسلامية، ليست مخالفة في تفسير آية أو مخالفة في تفسير حديث، لا، عقائد هي إما أنها عقائد نصارى أو عقائد يهود أو عقائد بوذيين.
من هذه الفرق فرقة الحايطية. هذه الفرقة أتباع أحمد بن حايط القدري، وكان من أصحاب النظام. النظام أحد رؤوس المعتزلة، وكان يقول بتناسخ الأرواح. كان يقول بتناسخ الأرواح، وهذا مذهب عند الهندوس. يعتقدون أن الإنسان إذا مات روحه هذه تنتقل إلى حيوان آخر بحسب عمله، فإذا كان عمله صالحا تنتقل الروح إلى حيوان يعني له قدر عندهم، وإذا كانت أعماله سيئة تنتقل روحه إلى حيوان وضيع ليس له قدر عندهم. فهذا كان يقول بتناسخ الأرواح. ومن ضلالاته كذلك أنه كان يعتقد أن للكون خالقين، أحدهما قديم وهو الله سبحانه وتعالى، والآخر مخلوق وهو عيسى بن مريم. هذه عقيدة النصارى. هذه عقيدة النصارى. النصارى كانوا يقولون الله ثالث ثلاثة، كانوا يقولون المسيح ابن الله، فهو كان يقول كما يقول النصارى. فكان يعتقد أن المسيح ابن الله سبحانه وتعالى، وليس على معنى الولادة، ولكنه يقول هو ابن الله، وأن المسيح هو الذي يحاسب الخلق في الآخرة. طيب، ويقول هذا معنى قول الله تبارك وتعالى وجاء ربك والملك صفا صفا. يقصد وجاء ربك يعني المسيح عليه السلام. ويقول وهو المقصود أيضا بقول الله تبارك وتعالى في ظلل من الغمام، يعني سيأتي المسيح في ظلل من الغمام، تعالى الله عما يقولون علوا كبيرا. ويقول هو المقصود بقول النبي صلى الله عليه وسلم خلق الله آدم على صورته. على صورته يعني يقصدون بذلك المسيح عيسى عليه السلام، يعني هو الذي خلق آدم على صورته. ولا شك أن هذا كلام يخرج الإنسان من الملة، ولذلك العلماء ما عدوا هذه الفرقة من فرق المسلمين، لأن كفرهم في غاية الظهور، مخالفتهم تختلف عن مخالفة سائر أصحاب الفرق. الفرقة الثانية من فرق المعتزلة التي أخرجها العلماء من فرق المسلمين فرقة الحمارية. وهؤلاء يعني كان لهم من المنكرات ما فاقوا به يعني أهل الضلالة بمراحل. فمن ذلك أنهم كانوا يعتقدون أن بالقول بالتناسخ الأرواح كما تعتقد فرقة الحايطية، وكانوا يعتقدون كذلك أن من الناس من مسخهم الله قردة وخنازير وكانوا بعد المسخ ناسا. يعتقدون ذلك، يعتقدون أن من مسخهم الله ظلوا كذلك وتوالدوا. وهذا خلاف عقيدة أهل السنة والجماعة، أن الذين مسخوا قردة وخنازير ما كان لهم نسل. اليهود الذين مسخهم الله سبحانه وتعالى ما كان لهم نسل. لذلك من الخطأ أن نقول عن اليهود أنهم أحفاد القردة والخنازير أو أبناء القردة والخنازير. لا، القردة والخنازير ما كان لهم أبناء، لكن يقال عنهم إخوان القردة والخنازير. إخوان القردة والخنازير، فالذين مسخوا هؤلاء إخوانهم، لكن القردة والخنازير الذين مسخوا على صورتهم ما كان لهم نسل، مسخوا ثم ماتوا وهم على هذا المسخ. وكانوا يعتقدون هذه الفرقة فرقة الحمارية يعتقدون أن الخمر ليست من فعل الله سبحانه وتعالى، وإنما هي من فعل الخمار. يعني الذي خلق الخمر هو هذا الخمار الذي صنعها، وليس الله تبارك وتعالى. فالله تبارك وتعالى خالق كل شيء، لكن كما قلت لا ينسب الشر
لله سبحانه وتعالى. وزعموا كذلك هذه الفرقة أن الإنسان يخلق بعض الحيوانات. كيف ذلك؟ يعني هؤلاء قوم لا عقول لهم، كيف يخلق الإنسان بعض الحيوانات؟ قالوا لو أتى إنسان بقطعة لحم ودفنها بعد مدة نجد فيها دودا، هذا الدود الذي خلقه هو هذا الإنسان الذي وضع قطعة اللحم في هذا المكان. طبعا هذا جهل بين، جهل ظاهر جدا لهذه الطائفة، يعتقدون أنه هو الذي خلق هذه الديدان. وكذلك لو أن الإنسان أتى بتبن اللي هو يأكله الحيوانات ووضعه، ثم وجد بعد ذلك في هذا التبن شيء من العقارب وشيء من الهوام، يكون هو الذي خلق هذه الهوام وهو الذي خلق هذه العقارب وليس الله سبحانه وتعالى. فهؤلاء كما يقول الإصفريني في الفرق بين الفرق يعني شر من المجوس، لأن المجوس أضافوا اختراع هذه الشرور للشيطان، أما هم فأضافوها لأي إنسان، فهم شر من المجوس. فرقة المعتزلة كما قلت من سماتهم أنهم يقدمون العقل على النقل، وهذا أعظم خطأ يمكن أن يقع فيه الإنسان، أن يحكم عقله في النصوص، فما قبله العقل يقبله وما رده العقل يرده. وكما قلت هذا أعظم خطر على الإنسان، إذا كان كذلك فإن هذا لا يقبل كلام الله ولا يقبل كلام رسوله صلى الله عليه وسلم ولا يقبل إلا عقله هو. لذلك الله تبارك وتعالى حذرنا من هذا الأمر وأخبر أن من الناس من يعبد رأيه ويعبد عقله من دون الله سبحانه وتعالى، كما قال الله تبارك وتعالى: أرأيت من اتخذ إلهه هواه أفأنت تكون عليه وكيلا. فبعض الناس يعبد رأيه يعبد عقله من دون الله سبحانه وتعالى. هؤلاء يقدمون عقولهم على النصوص، فما قبلته عقولهم يقبلوه وما ردته عقولهم يردونه. المعتزلة كان لهم يد طولى في الفتن التي وقعت في هذه الأمة، وأعظم هذه الفتن القول بخلق القرآن، فهم الذين زينوا للمأمون ومن بعده من خلفاء بني العباس، هم الذين زينوا له القول بأن القرآن مخلوق وأنه يحمل الناس على هذا الاعتقاد. وابن أبي دؤاد كان منهم، وبدأت الفتنة، عذب كثير من العلماء وقتل كثير من العلماء، وعذب الإمام أحمد عليه رحمة الله وهو ابن 80 سنة في هذه الفتنة، وخلعت كتفه وسجن وضرب ضربا شديدا جدا، وكاد أن يقتل عليه رحمة الله ورضي الله عنه بسبب هذه الفتنة التي أثارها المعتزلة. المعتزلة هؤلاء هم الذين أنشأوا علم الكلام، هم الذين أنشأوا علم الكلام. وعلم الكلام هذا أيضا بداية نشأته كانت بداية حسنة المقصد عند أصحابها، اعتقدوا أنهم لن يستطيعوا أن يقنعوا العجم باعتقاد المسلمين إلا إذا كان عندهم علم يستطيعون جدال هؤلاء العجم به. ما هو هذا العلم؟ هذا العلم هو علم الكلام. وبعد ذلك أخذ هذا العلم منحا آخر، فكان يطلق على علم التوحيد، وإلى الآن يدرس علم الكلام في بعض الجامعات في الدول الإسلامية على أنه توحيد الله سبحانه وتعالى، وليس من التوحيد في شيء. علم الكلام هذا تطور في وقت من الأوقات، خصوصا بعدما
أمر المأمون الخليفة العباسي أمر بترجمة كتب فلاسفة اليونان. في عهد الخليفة العباسي المأمون كان هناك انفتاح كبير جدا على ثقافة الغرب الكافر والشرق يعني الواثني الملحد، فترجمت كتب كثيرة جدا. كثير من المنتسبين للإسلام وكثير من المفكرين يعدون هذا طفرة حضارية، ويعدون هذا يعني سبقا علميا، أننا ترجمنا كثير من الكتب الغربية وما علموا أن الضلال والكفر والفساد ما دخل هذه الأمة إلا عن طريق هذه الكتب التي ألفها إما وثنيون وإما نصارى وإما يهود. فأصل الفلاسفة أفلاطون وأرسطو وغيرهم هؤلاء كانوا وثنيين، كانوا يعبدون الأوثان. طيب هؤلاء أبعد الناس عن الهدى، وأبعد الناس عن الهدى هذا كيف يهدي غيره؟ كيف نطلب الهدى من قوم هم أصلا على الضلال وفاقد الشيء لا يعطيه؟ فدخل على المسلمين شر عظيم جدا بسبب هذه الترجمات التي ترجمت لكتب الفلاسفة اليونانيين. واشتغل كثير من الناس في هذه الأزمان المتقدمة بعلوم الفلسفة وعلم المنطق. وأتى على الناس وقت من الأوقات كان من لا يعرف المنطق هذا لا يوثق بعلمه ولا يعتبر عنده علم أصلا. جعلوا المنطق هذا يدخل في كل شيء، حتى لقبوه بمعيار العلوم. والذي يقرأ في كتب المتقدمين مثلا في علم أصول الفقه يجد أنه مشحونا بعلم المنطق وبمباحث منطقية لا علاقة لها بدين الله سبحانه وتعالى ولا علاقة لها بالعلوم الشرعية أبدا، لا من قريب ولا من بعيد. حتى دخل علم المنطق هذا في علم النحو واللغة، حتى دخل علم المنطق هذا في علم اللغة وعلم النحو. فيقولون مثلا علماء النحو كما قلت هذا كان يلقب بمعيار العلوم، يعني الذي عنده علم المنطق هذا العالم، والذي ليس عنده علم المنطق هذا الجاهل الذي لا علم عنده. فيتكلم علماء اللغة مثلا عن الاسم فيقولون هو ما لا يدل جزءه على جزء معناه، ما لا يدل جزءه على جزء معناه. الجزء والكل والكلية والجزئية هذه كلها من الألفاظ التي أخذت من المنطق. فدخل المنطق في كل شيء، دخل المنطق في كل شيء. وانشغل كثير من الناس بهذا العلم لا سيما المعتزلة، وألفوا كتب الكلام يعني على غرار الكتب التي درسوها من كتب اليونان ومن علم المنطق ومن كتب الفلسفة. فنشأ علم الكلام الذي كان شرا عظيما جدا على المسلمين، وهو أبعد شيء عن الهداية. حتى قال الإمام الشافعي عليه رحمة الله: حكمي في من ترك الكتاب والسنة وانشغل بعلم الكلام أن يضرب بالجريد والنعال ويطاف به في العشائر والبلدان، ويقال هذا جزاء من ترك الكتاب والسنة واشتغل بعلم الكلام. هو علم لا يخرج الإنسان منه بأي محصلة، لا يخرج منه بأي محصلة. وزين لهم الشيطان أن هذا العلم هو الذي يستطيع الإنسان أن ينشر به دين الله سبحانه وتعالى وأن يجادل به يعني أهل الأديان الأخرى. فنشأ علم الكلام وضل بهذا العلم فئام من الناس وزلت فيه أقدام كثير منهم.
طبعا هذا العلم، علم الكلام، جعل العقيدة عاسرة جدا على جعل العقيدة عاسرة جدا على من يفهمه. فالذي يقرأ في كتب علم الكلام يظن أن أمور الاعتقاد هذه لا يمكن أن تفهم، وأنها من الصعوبة بمكان، لأنهم ما أخذوها من المنبع الصافي لها من كتاب الله ومن سنة رسوله صلى الله عليه وسلم، وإنما هي جدال فريق لفريق آخر، وإغراق في أمور ثانوية، أمور دقيقة جدا ليست من الدين أصلا، ليست من الدين أصلا. لذلك العلماء أنكروا على من يشتغل بعلم الكلام، أولا لأنها لا تؤخذ العقائد من الكتاب والسنة، وإنما أخذت من كتب الفلسفة وكتب اليونانيين. لذلك بعض الفلاسفة المسلمين الذين تأثروا بهذه الكتب، كتب المنطق وفلسفة اليونانيين، هؤلاء كفروا كفرا يخرجهم من الملة، لأنهم تبعوا فلاسفة اليونان في بعض المسائل التي هي معلومة من الدين بالضرورة من دين الإسلام. من ذلك ابن سينا، ابن سينا الذي يفتخر به كثير من المسلمين، وأنه كان كذا وأنه كان كذا وأنه كان كذا، هذا كان من أشد الناس ضلالا ومن أبعد الناس عن الهدى. فمثلا من الأشياء التي تكلم فيها وهي معلومة من الدين بالضرورة وتأثر فيها بكتب فلاسفة اليونان، أنه ليس هناك بعث وليس هناك نشور، وأن النبوة إنما تنال بالاكتساب. ما معنى أن النبوة تنال بالاكتساب؟ أن الإنسان لو اجتهد يمكن أن يكون نبيا، وليس اصطفاء من الله سبحانه وتعالى. فأخذوا عقيدتهم من هذه الكتب ولم يأخذوها من الكتاب والسنة. اعتقدوا أن هذه العلوم التي أخذوا عنها هذه العقيدة هي علوم معصومة، والعصمة لا توجد إلا في وحي الله سبحانه وتعالى وحده. أيضا ما انتفعوا بالحجج والبراهين التي توجد في كتاب الله سبحانه وتعالى وفي سنة رسول الله صلى الله عليه وسلم. فمثلا من الحجج والبراهين التي في القرآن الله تبارك وتعالى قال: أفمن يخلق كمن لا يخلق أفلا تعقلون. فاستدل سبحانه وتعالى بخلقه للكائنات على أنه المستحق للعبادة سبحانه وتعالى. وقال سبحانه وتعالى عن الكون: لو كان فيهما آلهة إلا الله لفسدتا، يعني السماوات والأرض. ما انتفعوا بهذه الحجج والبراهين التي وجدت في كتاب الله سبحانه وتعالى، وإنما أخذوا كل ذلك من هذه الكتب التي ترجمت إلى اللغة العربية. فكان من أثر هذه الترجمة أن أهمل القرآن وأهملت السنة وانشغل الناس بهذه الكتب. كما قلت هذا العلم كان له آثار خطيرة جدا على هذه الأمة الإسلامية. من ذلك أنهم أخضعوا عالم الغيب لعالم الشهادة. ما معنى هذا الكلام؟ يعني لا يجوز للمسلم أن يتكلم عن الأمور الغيبية إلا بوحي معصوم. عندما نتكلم عن الآخرة، عندما نتكلم عن عذاب القبر أو نعيم القبر، عندما نتكلم عن علامات الساعة، هذه الأمور لا يمكن أبدا أن يتكلم بها أحد بعقله، إنما لا بد أن يكون عنده فيها نص قاطع عن الله أو عن رسوله صلى الله عليه وسلم حتى يستطيع أن يتكلم في هذه الأمور. هذه أمور غيبية غير خاضعة للتجربة. هؤلاء الذين أخذوا علم الكلام وناصروا علم الكلام تكلموا عن الأمور الغيبية كأنها أمور حدثت في الماضي وعندهم فيها خبر ولهم فيها تجربة. فلذلك ضلوا ضلالا مبينا. كما قلت، عندما ينكر بعضهم البعث والنشور
عندما يتكلم بعضهم عن النبوات عندما يتكلمون عن ذات الله سبحانه وتعالى، وأن الله عز وجل هل هو جوهر أو عرض، ويتكلمون عن أمور لا علم لهم بها، ويظنون أنهم كل واحد منهم يستطيع أن يدلي بدلوه في هذه الأمور الغيبية. أيضا من الآثار التي تركها علم الكلام إثارة الشكوك والريب في الأمور القطعية من أمور الإيمان، لأن هذا العلم علم الكلام يفترض أمرا ثم يبدأ في الرد عليه، يعني يثير شبهة من الشبه ثم يبدأ في الرد عليه. وقد تثار شبهة من الشبه ويكون الرد عنها قاصرا، فتعلق الشبهة بقلب من يسمعها ولا يشفي غليله هذا الرد عن هذه الشبهة. وهذا من الجهل، يعني من الجهل أن يلقي الإنسان الشبهة على مسلم غر، على مسلم ليس عنده علم، ثم يبدأ في إزالة هذه الشبهة. لا يجوز المسلم أبدا أن يجعل قلبه عرضة لهذه الشبهات. لذلك كان أيوب السختياني عليه رحمة الله وغيره من العلماء إذا قال له أحد المبتدعة أكلمك يقول لا، يقول كلمة، يقول ولا نصف كلمة. لماذا؟ يقول أنه يخشى على نفسه أن تعلق في قلبه شبهة من هذه الشبهة، وهو أحد كبار علماء المسلمين شيخ الإمام مالك عليه رحمة الله. طيب فما بالنا بالأغرار من المسلمين، الجهل من المسلمين الذين ليس لهم علم شرعي يستطيعون أن يردوا به مثل هذه الشبهة. أيضا من أثار علم الكلام الذي أخذ به المعتزلة والذي ينصره من يميل إلى الاعتزال في أيامنا هذه افتعال التعارض بين العقل الصريح والنقل الصحيح. وليس هناك أبدا أي تعارض بين العقل الصريح وبين النقل الصحيح. يعني إذا ثبت النقل بكتاب الله أو بسنة رسول الله صلى الله عليه وسلم لا يمكن أبدا أن يتعارض هذا مع العقل. والذي يقول هذا إما أنه لا عقل له أو أنه يتكلم عن أمر لم يصح في دين الله سبحانه وتعالى. لكن محال كما قال ذلك كل علماء المسلمين، وألف في هذا شيخ الإسلام ابن تيمية عليه رحمة الله درء تعارض العقل والنقل، محال أن يتعارض العقل الصريح مع النقل الصحيح. نحن لا نتكلم عن النقل الضعيف أو النقل الموضوع المكذوب، لا نتكلم عن هذا، إنما نتكلم عن النقل الصحيح. آية في كتاب الله لا يمكن أبدا أن تتعارض مع العقل الصريح. طيب إذا كان هناك تعارض نقول هذا ليس عقلا، هذا ليس عقلا، والعقل هذا خاضع لنص كتاب الله سبحانه وتعالى. يعمل الإنسان عقله في فهم النص ولا يقدم عقله على النص، ولا يعني يلتمس خللا في النص يريد تصحيحه بعقله. وكذلك السنة ما ثبت عن النبي صلى الله عليه وسلم سواء كان متواترا أو كان أحادا، هذا لا يمكن أبدا أن يتعارض مع العقل الصريح. فإذا كان هناك تعارض نقول هذا ليس عقلا. يعني واحد قال هذا الكلام لم يدخل عقلي، نقول له عقلك فيه خلل. واحد أتى إلى آية من كتاب الله أو إلى حديث ثابت من أحاديث النبي صلى الله عليه وسلم وقال هذا الكلام لم يدخل عقلي، نقول عقلك فيه خلل. طيب أو أن يكون هذا الحديث الذي ورد لم يصح عن النبي صلى الله عليه وسلم، لكن أن يكون هناك تعارض بين العقل والنقل هذا الأمر من الأمور المحالة كما ذكرت. الأمر الرابع من مساوئ علم الكلام ومن أضراره على هذه الأمة تحويل الفائدة الإيمانية إلى قضايا عقلية جافة وإلى جدل فارغ طويل لا أثر له في الإيمان ولا في الأخلاق ولا في الأعمال. ولذلك هؤلاء الذين انشغلوا بعلم الكلام كثير منهم زنادقة،
كثير منهم زنادقة، يعني لا دين عندهم. لماذا؟ لأن العمل هذا مفتقد عندهم، مفتقد عندهم. الأمر مجرد جدل، هذا يريد أن ينتصر على هذا في المناظرة، وهذا يريد أن ينتصر على هذا في المناظرة، لكن هذا العلم لا يولد في قلب صاحبه إيمانا، ولا يدفعه إلى عمل، ولا يكتسب به خلقا من الأخلاق. لذلك قيل أن حج أيوب السختياني عليه رحمة الله، وحج معه عمرو بن عبيد المعتزلي. يقول الراوي: فأخذ أيوب السختياني عليه رحمة الله يطوف حتى أصبح، وأخذ عمرو بن عبيد يجادل حتى أصبح. هذا جلس، ذهب إلى الحج، جلس يجادل مجادلة عقيمة لم تثمر شيئا، أخذ يجادل حتى أصبح. أيوب السختياني أخذ يطوف ويعبد الله عز وجل حتى أصبح. هذا الفارق بين العلماء الذين تلقوا علمهم من الكتاب والسنة، وبين الآخرين الذين أخذوا علمهم من الجدل وعلم المناظرة وعلم الكلام وعلم المنطق. من الآثار الخطيرة أيضا لعلم الكلام أنه فتح بابا عظيما جدا للملاحدة والحاقدين للطعن في الإسلام. كيف ذلك؟ ينصر الواحد منهم قولا من الأقوال، ولعل رده أن يكون سقيما، لعل رده أن يكون ضعيفا، لعل رده في هذه المسألة أن يكون خطأ. فإذا اطلع هذا الملحد الآخر أو الكافر هذا، سواء كان يهوديا أو نصرانيا أو غيره، إذا اطلع على خطأ في كلام هذا يحمل هذا الخطأ لمن؟ للإسلام، يحمل هذا الخطأ للإسلام، فيقولون الإسلام فيه كذا وفيه كذا وفيه كذا، يعني من المثالب. لماذا؟ لأن هذا كلام قال به من ينتسب إلى الإسلام. أيضا من الآثار الخطيرة لعلم الكلام على هذه الأمة تفريق الأمة وفتح باب الخصومة بين المسلمين في أمور ما أنزل الله بها من سلطان، ولا تعبد الناس بمعرفتها. يعني عندما يتكلمون عن قضايا، هذه القضايا أيضا أصلا ليست قضايا إسلامية، ويحدث الخلاف في هذه القضايا، ويترتب على هذا الخلاف عداوة وشحناء وبغضاء، وهي أصلا نحن لم نطالب بها، ولم يتعبدنا الله تبارك وتعالى بهذه القضايا. وننظر إلى شيء من هذه القضايا التي كانت تثار والتي دار حولها الكلام. ذكر الشيخ يعني نصا، هذا النص يبين اختلاف المتكلمين في حقيقة الإنسان، وننظر ما هي الفائدة التي يمكن أن نخرج بها من وراء هذا الجدل العقيم طويل الذيل قليل النيل. ننظر ما هي الفائدة التي يمكن أن نستفيدها من مثل هذا الكلام. طبعا أبو الحسن الأشعري عليه رحمة الله مؤسس مذهب الأشاعرة، هذا مر بأطوار ثلاثة. الطور الأول كان معتزليا وظل في الاعتزال 40 سنة. طيب، أبو الحسن الأشعري الذي تنسب إليه الأشاعرة اليوم، هذا مر بأطوار ثلاثة. الطور الأول كان معتزليا وظل في الاعتزال 40 سنة، وخاله كان النظام أحد كبار المعتزلة. ثم انتقل فأسس مذهب الأشاعرة ورد على المعتزلة، وفي آخر حياته تحول إلى عقيدة السلف وناقض مذهب الأشاعرة وناقض مذهب المعتزلة، وألف كتاب الإبانة عن أصول الديانة. لكن أصحابه الذين أخذوا عنه مذهب الأشاعرة ظلوا كما هم ولم يتغيروا، كما تغير شيخهم أبو الحسن الأشعري وترك مذهب الأشاعرة الذي كان يقول به، ورجع إلى عقيدة السلف في كل شيء، في الإيمان والصفات وفي كل شيء.
يقول أبو الحسن الأشعري عليه رحمة الله الذي كان رئيس المتكلمين في زمانه ثم عاد للسنة والجماعة: اختلف الناس أو اختلاف الناس في الإنسان ما هو. فقال أبو الهذيل: الإنسان هو الشخص الظاهر المرئي الذي له يدان ورجلان. وحكى أن أبا الهذيل لا يجعل شعر الإنسان وظفره من الجملة التي وقع عليه اسم الإنسان. الآن بيتكلم عن الإنسان، وننظر ما هي الفائدة التي ستعود علينا من هذا الذي يظنونه علما. بيقول الإنسان هذا هو الشخص الظاهر المرئي الذي له يدان ورجلان. ذكرني بقول الهالك القذافي عندما قال: سألت طبيبا عن الفرق بين الرجل والمرأة، كأن الأمر يحتاج أن يسأل عنه طبيبا، فقال: المرأة تلد والرجل لا يلد. هذا علم عظيم جدا أتى بما لم يأتي به الأوائل، كما قال أبو العلاء المعري: وإني وإن كنت الأخير زمانه لآت بما لم يأتي به الأوائل. فهذا يتكلم عن الإنسان فيقول: هذا الشخص المرئي الظاهر الذي له يدان ورجلان. يقول: وحكى أن قوما قالوا أن البدن هو الإنسان وأعراضه ليست منه، أعراضه يعني صفاته، وليس يجوز إلا أن يكون فيه عرض من الأعراض. وقال بشر بن المعتمر: الإنسان جسد وروح، وأنهما جميعا إنسان، وأن الفعال هو الإنسان الذي هو جسد وروح. طيب، هذا أيضا ذكرني بمن يقول شعرا فيقول: كأننا ونحن قوم جلوس حولنا ماء، قوم جلوس حولهم ماء. فهذا يقول أن الإنسان جسد وروح، وأنهما جميعا إنسان، وأن الفعال هو الإنسان الذي هو جسد وروح. كلام لا فائدة فيه، ولا طعم له، ولا لون له، ولا رائحة له. يقول: وكان أبو الهذيل لا يقول أن كل بعض من أبعاد الجسد فاعل على الانفراد، ولا أنه فاعل مع غيره، لكنه يقول: الفاعل هو هذه الأبعاد. وقال ضرار بن عمر: الإنسان من أشياء كثيرة، لون وطعم ورائحة وقوة وما أشبه ذلك، وأنها الإنسان إذا اجتمعت، وليس هنا جوهر غيرها. يقول: أنكر حسين النجار أن تكون القوة بعض الإنسان، وأنكر ذلك أكثر أهل النظر، يعني العلماء فيهم يعني. وقال عبادة ابن سليمان: الإنسان معناه أنه بشر، فمعنى الإنسان معنى بشر، ومعنى بشر معنى إنسان في حقيقة القياس. وزعم أن الإنسان جواهر وأعراض، يعني ذات وصفات. وقال برغوث: إن الإنسان هو الأخلاط من اللون والطعم والرائحة وما أشبه ذلك. طيب، ما هو الفرق بين الإنسان والحيوان على قولهم؟ ليس هناك فرق بين الإنسان والحيوان على قولهم. لذلك كما قلتم قوم لا عقول لهم، ولو كانت لهم عقول ما ضلوا عن عقيدة النبي صلى الله عليه وسلم وعن عقيدة الصحابة رضي الله عنهم أجمعين، كما قال الله تبارك وتعالى عن الكفار: وقالوا لو كنا نسمع أو نعقل ما كنا في أصحاب السعير. وحكى زرقان أن هشام بن الحكم هذا مؤسس مذهب المجسمة، هشام بن الحكم الجواليقي، كان رافضيا، وكما قلت قبل ذلك كان مجسما، يقول الله تعالى الله عما يقول علوا كبيرا، كان يقول الله 7 أشبار بشبر نفسه، وأنه على هيئة الإنسان. يقول هشام بن الحكم: الإنسان اسم المعنيين البدن والروح، فالبدن موات، والروح هي الفاعلة الحساسة الدراكة دون الجسد، وهو نور من الأنوار. وقال أبو بكر الأصم: الإنسان هو الذي يرى، وهو شيء واحد لا روح له، وهو جوهر واحد، ونفى إلا ما كان محسوسا مدركا. يعني هذا يقول الإنسان ليس فيه روح، هو عبارة عن هذا الجسد فقط. لماذا ليس فيه روح؟ قال: لأننا لم نرى الروح، ولم نسمع الروح، ولم نلمس الروح. وقال النظام: الإنسان هو الروح،
ولكنها داخلة للبدن مشابكة له، وأن كل هذا في كل هذا، وأن البدن آفة عليه وحبس وضاغط عليه. يعني اعتبروا أن البدن قفص لهذه الروح، والروح محبوسة فيه. وقال معمر: الإنسان جزء لا يتجزأ، وهو المدبر في العالم، والبدن الظاهر آلة له، وليس هو في مكان في الحقيقة، ولا يمس شيئا ولا يماسه. يقول إن هو ليس هو في مكان في الحقيقة، وهو لا يمس شيء ولا يمس شيء آخر، يعني يخالف حتى المحسوس. وقال قائلون: الإنسان جزء لا يتجزأ، ولا يجوز عليه المماسة والمباينة والحركة والسكون، وهو جزء في بعض هذا البدن حال فيه، ومسكنه القلب، وأجازوا عليه جميع الأعراض، وهذا قول الصالحي. طبعا أن ينفي الحركة والسكون فهذا يقول لا وجود له، لا ساكن ولا متحرك، يجمع بين الضدين، كأنه يقول هذا الإنسان لا وجود له أصلا. وقال ابن الراوندي: الإنسان في القلب وهو غير الروح، والروح ساكنة في هذا البدن. أنا قرأت هذا الكلام الذي ذكره الشيخ كله فقط لنبين أن ما هي المحصلة من وراء هذا الخلاف، ما هي المحصلة من وراء إثارة مثل هذه المسألة والكلام فيها. هل استفاد الإنسان شيئا في إيمانه؟ هل استفاد شيئا في أخلاقه؟ هل دفعه ذلك إلى الاجتهاد في العمل والطاعة؟ لا، هذا كان حال المعتزلة في جميع أمورهم، ليس عندهم إلا جدل عقيم، وهذا هو علم الكلام الذي يتكلمون به. فإذا قرأ أحد الكفار الذين حدثتهم أنفسهم بالدخول في دين الله سبحانه وتعالى، قرأ مثل هذه الكتب، هذا يجعله يدخل في دين الله سبحانه وتعالى؟ هل هذا حافز لأن يدخل في الإسلام؟ ولا يرى أن الإسلام عبارة عن طلاسم، وعبارة عن خرافات، وعبارة عن أمور لا يقبلها العقل؟ فهذا هو علم الكلام الذي تمسك به المعتزلة، وكانوا يناظرون به سائر فرقهم، ويناظرون به غيرهم من أهل السنة أو من الكفار والملاحدة، ويظنون بذلك أنهم يحسنون صنعا، ويظنون أنهم على الهدى، وهم أبعد الناس عن الهدى. نقف هنا. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.